يخرب بيته شحاد ورفض النعمة. ليكون يا أبو العز هالنصاب هذا طمعان بمبلغ أكبر. عرضت عليه قلت له حط المبلغ يلي بيناسبك، قال لي أنا ما ببيع ضميري. خلص أخلاق الناس انتزعت. وحلتها إذا بده يضل ورانا هو وولاد دعدش بيخربوا بيتنا. بس يا أبو العز أنا ماني شايف علاقة بين المسلسلة وولاد دعداش. ليش أنت بتشوف شيء؟ ماني شايف علاقة. العلاقة واضحة، أعدائنا بالسوق استغلوا فرصة النشر والبلبلة ليؤذونا لأنهم حسوا بضعف موقفنا. مزبوط. بس المشكلة إنه المسلسلة كتير ظريفة وبتسلي وأنا عم تابعها، بس لو كانت على غيرنا. عجبا؟ قال بتسلي قال. ليك هو فين ونحن فين؟ شو بقعدنا؟ لك ليش ساكت؟ ادلي بدلوك ولا نشف البير؟ قلت لك تركني اتصرف معه، قلت لي لا رح اجرب معه غير طريقه. وما نفعت الطريقة. تفضل اشرح لنا طريقتك. باعتبار صاحبنا الدغري ما قدر يعمل شيء مع الجريده وهذا ما رضي يقبض ويخرس، ما في حل غير انه ننهيه. هلا هذا اللي طلع معك ناقصنا جريمة جديدة نحن. يا لطيف لك اخي منهيه، بس مو بالطريقه اللي اجت على بالك. لكان شلون؟ باعتبار ضميره كصحفي هو كل راس ماله، منخلصه من هالرسمال وهيك بنقضي على سمعته وألمه. تفضل. وانت كمان تفضل، والباقي بعد التنفيذ. والبضاعة امتى؟ توصلكم بالوقت المناسب، المهم الساعة 8 تكونوا بالقهوة. هذا هو. حفظتوه؟ محفر. واسمه؟ رامز لحام، صحفي بجريدة الينبوع. وبيته؟ دخلة الشرفة رقم 14. إذا بنشوف باب البيت بكون أحسن. أكيد. ماما قل له لغوار امي اشتهت لك الفاصوليا بزيت لانه بتعرفك بتحبها. يسلموا اليدين. الله يسلمك. ماما بركي بتخفف هالمقالات شوي. امي كانك عم تطلبي مني اقبل رشوه. لا اعوذ بالله حاشا، بس لو ما لهن متضايقين ما كانوا بيعرضوا عليك مصاري. والله كل ليله ما بتغمض لي عين لحتى اسمع صوت مفتاحك بقفل الباب من خوفي عليك. ولا شو الخوف؟ خايفه عليك ليأذوك شيء اذيه، هدول ناس ما بيخافوا الله. ما بيقدروا، لو بيقدروا ما كانوا عرضوا علي مصاري. لك ابني الحيه بس تشوب بتعض نبها. وعال انا ماني دنبه. مساء الخير. مساء النور. وين السيد رامز لحام؟ الداعي. ممكن تتفضل معنا على المخفر؟ وليش بدي اتفضل معكم على المخفر؟ مطلوب. مطلوب؟ هو بايش مطلوب؟ والله ما بعرف، نحن بننفذ أوامر. في مذكرة؟ ايه شرف. خير إن شاء الله خير. امي انا واصل شوي معهم على المخفر. قالوا خير اذا عاقدينه على المخفر. طولي بالك، يمكن سوء تفاهم او هدول رفعوا دعوة ويا ريت يكونوا غلطوا وعملوها. لك يا ابني ما قلت لك نحن ما لنا قدهم. ايه طولي بالك يا عمو، اذا تاخرت بركي اخي بياخذ السفرطاس لعمو غوار. شرف أخي، تفضل. لحظة الألبس روح معه. ايه ما في داعي يا عمو، شو انا ولد صغير؟ تفضل اخي. سلام يا سيدي. تعرفون هالشاب؟ نحن اللي بنعرفه. شو اسمه؟ رامز لحام. هو اللي بعنا الحشيش.
شو هاد؟ الحشيش. وإمتى آخر مرة معكم؟ سيدي قبل ما تكمشونا بحسبة شي ساعة. وين عادة بيتم التسليم والاستلام؟ بالقهوة؟ لا سيدي، ما بسلمنا بالقهوة لأنه عامل حاله صحفي محترم. عادة بنروح لعنده على البيت المستويات لما بيلزمنا دعمه. واليوم رحتوا لعنده على البيت؟ ايه نعم سيدي رحنا، حتى بالعلامة قال ما عنده بضاعة غير شقفة. هي اللي كمشتوها معنا. بتعرفوا الشهادة الكاذبة قديش محكوميتها؟ إذا التحشيش محكوميته أكتر، بقى لا شو بدنا نكذب؟ رجعونا على الشبكة. عفوا سيادة النقيب، يعني حضرتكم عم تحكوا جد ولا الكاميرا خفية؟ للأسف يا سيد رامز جد، وإن كنت أنا شخصيا مالي قانع بهالجد. هلا معقولة واحد مثلي يتعامل بهيك أمور؟ أكيد لا، وأنا عم بربط بين مقالاتك وبين نية الآخرين بالإساءة لحضرتك، لكن المشكلة في شهود وشهادة. هلا أي حدا بيشهد ضد حدا بتصير واقع عليه؟ حتى نثبت إنه عم يشهدوا زور، وهذا مو صعب علينا. طيب هن بالأصل كيف شهدوا؟ اجتنا إخبارية بتقول إنه بقهوة التايبين في ناس عم يتعاطوا المخدرات. إمنا نحن بدورنا بعتنا دورية، وفعلا لقينا هالاثنين هدول عم يتعاطوا الحشيش. جبناهم لهون وحققنا معهم، وبنتيجة التحقيق وصلونا لعندك. العمى على هالمؤامرة ما أكبرها. مرق علينا حوادث كثيرة من هالنمط يا سيد رامز، وقدرنا بوسائلنا الخاصة نوصل للحقيقة. ومن هون لتنتزعوا الحقيقة، شو اللي بده يصير؟ مضطرين نخليك عنا رغم إحساسي الأكيد ببراءتك، لكن مثل ما بتعرف يا سيد رامز القانون قانون. نفس مصيبة عمو غوار، القانون اللي بلا إحساس. احتراما لك يا سيد رامز ما رح خليك تنام مع المنحرفين بالشبكة، بالعكس رح اسمح لك تنام هون بغرفتي ريث ما ينتهي الموضوع، وأي شيء بتطلبه تكرم عينك. شي بجنن، شو بيجبر ناس لا بعرفهم لا بيعرفوني على هيك شهادة؟ يمكن هن بالأصل ما بيتعاطوا المخدر، بس الناس اللي بدهم يأذوك بيجوز طمعوهم بالمصاري. وبيرموا حالهم أبصر كام سنة بالسجن مشان المصاري؟ أستاذ رامز، بحكم علاقتنا اليومية بالناس وهمومهم ومشاكلهم كتار عم يبيعوا عمرهم من شان لقمة أولادهم، وأنت بحكم مهنتك بتعرف أكثر من غيرك. عندك حق، تسمح لي اتصل بالجريدة؟ تفضل، وقدامك طاولة وأوراق، عود كمل السلسلة على مهلك. أبصر قديش بيروح فيها إذا ما غيروا إفادتهم. ما بقى لي شيء بهالدنيا أنا. أي رامز بالحبس، وأنا محاصر بهالمسرح مثل الفارة، مو قدرانة تنبئ راسها من كتر القطاط. يخرب بيتهم وبيت هوارين. ويلي بنتي ويلي رامز، هلا دخيلك يا ربي، وين مفترجك؟ المفترج ما عم يطلع لي غير فناجين القهوة. بسيطة بالغور بسيطة، هذا عدنان اللي رسم الخريطة. يعني أنت كنت دريان فيها من قبل؟ اسمع الطراطيش وهن عم يرسموها. الله يصلحك يا أبو عنتر، كنت خبرني، كنا خبرنا رامز مشان يتوارى عن الأنظار. يعني العنين إذا توارى بتثبت التهمة عليه. معك حق، معك حق، مثل ما ثبتوها عليه بزمانه. دخيلك يا ربي، كل الفرص إلهم، اترك لنا شي فرصة إلنا بس. روي أبو الغور روي، الحرب سجال. أنا باقي عندي قوة ساجل، خطيته برقبتي هالرامز. مسيك بريقك بكاسة شاي لنشوف شو بدنا نعمل. تأخر عن ترمه، عم غلي قلبي عليه شوي. اجا اخوه جايب لي هذا الصفر طاس، قال في فاصوليا بزيت، ما فتحته، شنو غلي قلبي عليه اكثر. قلبك حاسك، طول بالك ابو الغور، طول بالك، الحبس للرجال. لك كلمة وتنقال لك يا ابو عنتر، كلمة وتنقال. هي الحبس
الحبس بيهد الرجال. المهم شفت أمل اليوم؟ شفتها. كيفها؟ كيفها؟ مثل كيفني تمام. لا هي لقيت أبوها ولا أنا لقيت بنتي. لا تنسوا الاشتراك في قناة شوف دراما ليصلكم كل جديدنا.